السلام عليكم، معكم كريم قناة فان برو ستارز. اليوم راح نشوف هل هو أفضل بطل من كل ندرة وأسوأ بطل من كل ندرة. خلينا نبدأ مع أبطال يعني النادرين. أحط منهم شيلي وراح أحط استاهل نجيب لهم اللقب بكل صراحة. يعني من عندك الفئة البالغة الندرة أحط بطل واحد اللي هو دينامارك. يعني ندرته بكل جدارة، بس لو يكون استثنائي يكون أحسن، بس يعني بعرفش. لا، أفضل بطل من الاستثنائية بويبر. بويبر أضيفوا له بارتشارج كنا أفضل باللعبة. عندك من أفضل حرفيا مستعمل ندرته. عندك أبطال خرافيين بحط منهم فانج الياباني، الواد فانج فشي غير يعني. عندك أبطال أسطوريين بحط منهم سبايك وكت. كيف من أفضل كنت بحط سبايك. هلا أسوأ أبطال من كل ندرة. عندك لينيكا، يعني لو تجيب لها هايبر تشارج ترجع بكل جدارة، يعني تكون نقطة. عندك من بالغين ندرته، يعني بضحكش تجيب لي اللقب. عندك أبطال استثنائية، عندك اللي هو ناني. هلا هو قوي بس في نفس الوقت مش قوي، يعني أنا حسيته ضعيف، يعني ما صحيح يجيب له لقب. عندك أبطال خرافيين اللي هو راح ينزل له هايبر شارج ممكن يرجع. هذا أنا بحط له يعني مش منيح. أبطال أسطوريين بحط منهم يعني سيرج. سكنات حلوة، في شي مش حلو فيه هذا السكن. عشان حطيت أسوأ بطل أسطوري. هيك من كنت هنا المقطع لليوم. لو كان عجبكم حطوا لايك واشتراك قناة بالوصف. يلا سلام.